الحبايب، وملي جا يعوض كاع اللي فاتو خلاك. ايه لا خطيك عليا اختي منانه. ايه والله القسم، ايه بغيت نطلب منك السماحة بزاف بزاف. ايه انتي جيتي ايه وصبرتي كاع ديك الهضرة اللي كنت نقول وجبتيني لدارك وراكي دايرة معايا المستحيل. ايه ولكن اختك الزهر ديالها قليل. ايه الله يحفظك ويرعاك ان شاء الله. ما تقوليش هكا كزهرة، انا وياك كنا صحابات وكنا صديقات قبل ما تعرفي خويا ولا نعرف خوك، كاينه ولا لا؟ ايوا خصنا نعاودوا لبعضياتنا ونسروا بعضياتنا، ماشي حنا اللي نقطعوا في بعضياتنا. ايوا واش غادي نقول لك، مرحبا بك في دارك، الدار دارك. ايه بغيت نسولك يا منانه، ايه وما تكذبيش عليا وما تدسيش عليا. ايه من اللي قلعنا مع الطريق اي حاجة كتقوليها الميلود كيقول لك واخا، ايه كاع كلمة لا ما قالها لك. ايه الله يرحم باك، قولي لي واش راكي دايرة، الا راكي دايرة شي حاجة قولي لي اختي. إيه حتى انا في ديني، إيه نديرها لذاك الجمل لا غنى حتى انا يبقى يقول غا واخا. اويلي يا زهره، كاع انا واقفة وانت كتقولي على خويا الجمل، لا عندك راني غنضحك معاك، قولي فيه كي بغيتي، هذاك راجلك انت حره. ايوا يا لاله، ويلا قلت لك السر ديالي واش غديري؟ غتبعي الطريقة ولا لا؟ يا شوفي نقول لك يا منانه، انا راك راني عارفك حقانيه وما تبغيش الخدع وما تبغيش الظلم. إيه هذاك الشيء علاش راني نهضر في خوك كي بغيت. إيه اي حاجة تقوليها لي غادي نديرها. إيه الا جات على الفلوس نمشي نتسلف ونمشي نجري. إيه غا قولي لي فين راكي طايحة اختي. اش غادي نقول لك الزهرة، انا ما راني لا طايحة ولا واقفة، هاني قدامك بشحمي ولحمي. انا السياسة اللي بقيت نتبع مع الميلود وهي حلاوة اللسان، كنبقى نقول له جيب لي ديك عزيزي، جيب لي ديك حبيبي، اي حاجة بغاها كنلبي له الطلب ديالو. كلمة لا في الدار كاع ما كنقولهالوش، اي حاجة كيبغيها كنقول له شبيك لبيك. ايوا داكشي علاش حتى هو داير لي خاطري، واي حاجة كنبغيها ما كيقوليش لا. هذه هي الهضرة. ومين يبغي شي شهيوه ديريها له، ومين يبغي شي حاجة حلوة ديريها له. ايوا يا لاله انت خبيرة راجلك، كيقول لك الراجل يعني الا بغى يبغي المراة اقرب حاجة ليه هي المعدة ديالو. حسية باللي كيبغيك، حسية باللي عندك داك الراجل هو الدنيا وما فيها، هو العزيز ديالك. الا كانوا عندك وليدات ديري داك الراجل حسن وليداتك وتشوفي البغيان اللي غادي يبقى يبغيك. إيه ولكني واش غادي نقول لك يا منانه، انا ما كنقدرش نقول لخوك يا عزيزي ويا حبيبي ويا إيه هادشي ما دار فيا الله. ايوا او انت كتقولي داكشي بحال اللي عندك عادي. اشوفي يا الحمقى، الا بغيتي راجلك يقعد حداك سمعتي، واخا يكونوا عندك 60 ولد معاه، الراجل دايما ديريه في عينيك، دايما قولي له انت عزيزي، انت عندي الدنيا وما فيها، انت فيك با وفيك خويا وفيك كل شيء، هكا باش هذاك الراجل يبقى يبغيك. انتيا كتبقاي غير مطفشه وتا شي حاجة ما كديريها لهاد الراجل، حتى كلمة زوينة ما كديريها له، وغادي يبغيك ويدير لك قيمة. والله الا سوق لك، سمعتي ولا؟ ايوا يا لاله ولبسي له لبسه زوينة، ايوا وديري شي تعكيره زوينة. المهم كاع هاد الرجال كيبغيو هاد الانواع كيما كان الراجل. ايوا ديري هادشي اللي قلت لك وتشوفي الا ما يبقى خويا يطيع عليك مسطح. ايوا يا لاله تبعي النصيحة ديال منانه، واش درك على.